يا جماعة قولا واحدا، إذا أردنا أعدينا العدة. والبلاد الكبيرة لها قدرها. أما الاقي ناس من كفر هلال ومن كفر ورين ومن مصالح وشنتينة وكل البلاد المحبة، كفر علين حبايبنا بركة، جايين من الساعة 8:30. ابو مشهور، ابو مشهور اعز الحبايب الاخوان، الشهيد فكري الروضة، كل بلاد المركز جايين علشان يقولوا الجنزور آن الاوان انك تقفوا مع نفسكم، مش مع علي حماد. انا رجل تصدرت المشهد، وارد بكل بساطة يقضى في الامر فانتقل الى الرفيق الاعلى. مات الجنزور مع علي حماد؟ لا. كم من شخصيات عظيمة ذهبت ولم تذهب معها بلادها ولا أوطانها. احنا حرمنا من النيابة 25 سنة جنزور، وأهالي بركة السبع اللي بيثقوا فينا بشكل أو بآخر حرموا أيضا. فهل لدينا القدرة والاستطاعة والإمكانية للاتحاد فنبدع؟ أنا خدام، إذ لم تريدوا أنا خدام. بس رب العزة الذي وضع النفس في هذا الجسد قال عنها: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. ربنا يوفقنا ونكون في خدمتكم. أخيرا بشكركم جميعا، بشكر الإعلام القدير الأستاذ أحمد نبيل، النيل الأخبار حاجة تشرف، ساداتنا ومشايخنا وأستاذي وحضراتكم جميعا، وربنا يقدرنا على رد جميلكم معنا. وشكرا.